اسمع يا علي مانع، لو تنشر الصور بعد للحريق لا لعبتكم سعدل في بلاد الطليان. ما الذي دفع بالإمام أحمد لاصطحاب أكثر من 60 امرأة من الأميرات والجواري والمحظيات لمرافقته في زيارته لإيطاليا للعلاج؟ كيف تسبب ذلك الكم الكبير من النساء في خلق مشكلة كبيرة بين وفد الإمام والصحافة الإيطالية، مشكلة وصلت حد المطاردة بالسيارات في شوارع روما، ثم الاشتباك بالأيدي وإشهار الجناب والبنادق من قبل الأمير محمد بن الحسين ومن معه في وجه مجموعة من الصحفيين الطليان. كيف ساهمت تلك المطاردة والاشتباكات في إشعال حقد الصحافة الإيطالية على الوفد الملكي اليمني لدرجة نشر صور خاصة لجوار الإمام في الصحف الإيطالية، مرفقة بكم من الأوصاف والقصص الخيالية كما وصفها القاضي عبد الرحمن الإرياني في مذكراته، بل ودفعت بصحف مثل أوغي لنشر مقال تحت عنوان بارز: روما تستضيف حكومة اليمن المتوحشين، وعنوان آخر تقول فيه: زوجات ملك اليمن يثرن خيال الرومان. في هذا الفيديو سننشر لكم بعض تلك الصور التي نشرتها الصحف الإيطالية، ونروي لكم تفاصيل القصة كاملة، فابقوا معنا. القاضي عبد الرحمن الإرياني الذي كان أحد مرافقي الإمام في تلك السفرية تحدث في مذكراته عن أسباب مرض الإمام وقال: كان الإمام أحمد يحيى حميد الدين ظن أنه قد سد جميع نوافذ التمرد المحتملة ضده، فعاد إلى الركون، إلى الراحة والإسراف في استعمال المخدرات، وعلى رأسها المورفين الذي كان يلجأ إليه كلما استفاق ضميره لينبهه إلى ما قام به من إسراف في سفك دماء المواطنين اليمنيين، بما في ذلك 3 من إخوانه أبناء أبيه. وأضاف الإرياني: كان الإمام أحمد يفزع إلى المورفين لينسيه جرائمه، فنصحه الأطباء الذين كانوا يشرفون على علاجه بالإقلاع عن تعاطي هذا المخدر الضار، ولكنه كان يأبى الإصغاء إلى تحذيراتهم، حتى تدهورت صحته وانهارت أعصابه وأصبح كالمشلول الذي لا يطيق حركة ولا كلاما. فأشار الأطباء إلى ضرورة نقله إلى مصحة في أوروبا ليوضع فيها ويعطى العلاجات التي تساعده على التخلص من إدمان المورفين، فرفض ذلك. فلم يكن أمام الأطباء إلا أن استدعوا الأمير البدر من القاهرة وعرضوا عليه الأمر، وأكدوا له أنه إذا لم يصغي الإمام إلى نصائحهم فإن حياته ستنتهي خلال أشهر قليلة. وقام البدر وأفراد الأسرة بمجهود كبير حتى أقنعوه بالسفر إلى حيث يختار هو. كان لدى الإمام عرض من السوفيت لاستضافته في مشافي إحدى مدن القوقاز، لكنه اختار إيطاليا، وهي الدولة الأوروبية الوحيدة التي كان على علاقة طيبة بها. سافر إيطاليا وبرفقته أكثر من 120 فردا، ومن ضمنهم 64 امرأة من أميرات الأسرة والجواري والمحظيات، تحت داعي خدمته هناك، وخاصة أن فترة علاجه قد تستمر لأشهر. كانت البداية من مطار تعز القديم، إذ أقلت طائرات يمنية وإثيوبية الإمام ومن قرر أن يرافقوه إلى أسمرة التابعة حينها لأثيوبيا، ومن هناك أقلت الإمام طائرة خاصة ب4 محركات إلى روما مباشرة، وبقية الوفد توزعوا على متن 3 طائرات نوع كوفير وطائرة رابعة نوع داكوتا. وصل الوفد الملكي إلى إيطاليا ترتدي فيه نساءه المنقبات جلابيب سود، فيما أفراد الوفد من الذكور يرتدون العمائم والأوشحة، وتتوسط أجسادهم الخناجر الجنابي، ليبدو مشهد وصولهم وفقا لما ترسخ تاريخيا في أذهان الأوروبيين، كما لو أنه موكب خليفة العرب هارون الرشيد، لا موكب رجل يحكم في القرن العشرين. الرجال الذين رافقوا الإمام هم حاشيته المقربة وأشخاص آخرين من رجالات دولته، ولم يكونوا من المقربين، لكنهم تفاجؤوا بدعوة الإمام لهم لمرافقته في تلك السفرية، ومن ضمنهم القاضي الإرياني والقاضي محمد الحمدي وآخرين كثر. ورأى البعض أن اختياره لهم لم يكن من محبة، وإنما خوفا من احتمالية تمردهم وانقلابهم على حكمه في ظل غيابه في روما، فقرر اصطحابهم معه ليأمن جانبهم.
المهم، يقول الإرياني في مذكراته: أودع الإمام مشفى سانت مارغريت للعلاج، أما نحن فقد أقلتنا السيارات من المطار إلى فندق فيوريو، وهو فندق جيد يقع في ضاحية فرسكاتي إحدى ضواحي روما الجميلة. وكان يحيى العمري وعلي محمد الجبلي قد حجزوا للجواري والأطباء في فندق فلورا، وهو فندق جيد يقع في نفس البلدة. ويضيف الإرياني عندما أخبروا الإمام بأن الجواري ينزلن في فندق آخر يعتبر درجة ثانية بالنسبة إلى الفندق الذي نزلنا فيه، غضب الإمام وأمر بإنزال الجواري في نفس الفندق الذي نزلنا فيه. يقول الإرياني: كان غرض الإمام من إصراره هو أن يتساوى رجال حكومته بجواريه، وتم له ما أراد. يقول القاضي الإرياني في مذكراته: وبعد مضي فترة رأى مسؤول الإمام المالي علي محمد الجبلي ومعه يحيى العمري أن يتم نقل الكم الكبير من النساء والجواري اللاتي نافع عددهن على 64 امرأة من فندق فيوريو الذي كان يكلف خزينة الإمام يوميا 11,000 ليرة على كل واحدة منهن إلى أحد الفنادق في ضواحي روما. فذهب العمري والجبلي ومعهم آخرين ومن ضمنهم الإرياني إلى ضاحية فرجينيا إحدى ضواحي روما، ووجدوا فندقا جميلا في منطقة مناسبة وقاموا باستئجاره. يقول الإرياني: بعد يومين خرجت العائلة بقضها وقضيضها، وكانت بعض الصحف الإيطالية قد نشرت عن الإمام وعن الحريم، وهذا الاسم بمجرده يثير فضول الصحفيين لأنه من تعابير روايات ألف ليلة وليلة وعهد هارون الرشيد في نظر الغربيين. وقد قالت هذه الصحف أن لدى الإمام 200 امرأة و4 زوجات شرعيات والباقي محظيات غير شرعيات. وتكلمت أيضا عن الحجاب، وهو ما أثار فضول الصحفيين وتلهفهم للحصول على صور للحريم المحجبات. يقول الإرياني: لقد شدد الإمام على الحرس اليمنيين ومنهم النقيب علي مانع والرويشان والعبادي وغيرهم على منع كل من يحاول تصوير، وهدد النقيب وخبرته بالويل والثبور إن نشرت الصحف صورا لحريمه. وفي أحد الأيام تمكن أحد الصحفيين من التقاط صورة لهن، فاشتعلت معركة بينه وبين علي مانع، والذي تمكن من انتزاع الكاميرا من الصحفي وقام بكسرها. ولما انتقلت العائلة إلى ضاحية فيرجينيا زاد فضول الصحفيين أكثر، ورابطوا هنالك أياما حول مقر إقامة العائلة من أجل الظفر بالتقاط الصور. وفي أحد الأيام خرجت مجموعة من نساء عائلة الإمام إلى روما للتجول والتسوق، وعندما عدنا إلى مقر الإقامة وأثناء نزولهن من السيارة تمكن عدة صحفيون من التقاط صور لهن، فانتبه لذلك علي مانع وحاول أن يلحقهم لكنهم فروا. يقول الإرياني: تبعهم الأمير محمد بن الحسين بالسيارة ومعه بعض الحراس، وأدركوهم في الطريق واشتبكوا معهم في معركة بالأيدي وسل أصحابنا الجنابي. وعاد أحد حراس الإمام ليخبر البقية أن الطليان كادوا يتغلبون على الأمير ومن معه، فخرج العبادي وعبد الله حجر بالبنادق، ولما رآهم الصحفيون وافقوا على تسليم الكاميرا إلى البوليس وسلموها فعلا، ولكن بعد أن أخرجوا الفيلم ورموا به إلى صحفية منهم طارت في سيارة ومعها الفيلم، ولم يستطع أصحابنا اللحاق بها. يقول الإرياني: لمت أصحابنا على ما فعلوه وقلت لهم إنكم لم تفعلوا شيئا سوى إثارة حقد الصحفيين أكثر، وأنها كانت معركة غير مجدية، وخاصة أنهم صوروا النساء وهن محجبات وليس في ذلك بأس كبير. فردوا عليه وقالوا: هذه أوامر الإمام، وقد هددنا بالعقوبة والويل والثبور إن طلعت للنساء صورة في أي جريدة. يقول الإرياني: وفي يوم ثاني تمكن أحد الصحفيين من تسلق أحد الأشجار والتقاط الصور لبعض الأميرات والجواري وهن سافرات أي بلا حجاب أو غطاء لرؤوسهن أثناء تواجدهن في شرفة الفندق، ونشرت تلك الصور في الصحف. واستطعنا في قناة رضوانيات بعد البحث في إرشيف بعض الصحف الإيطالية من العثور على بعض تلك الصور التي التقطها الصحفي من فوق إحدى الأشجار، وكما تشاهدون أمامكم كانت صور عادية ولم تكن حتى واضحة، ومكتوب تحتها باللغة الإيطالية: إحدى محظيات ملك اليمن في شرفة مقر إقامته في فيا أرجياتينا. التاريخ 16/7/1959. وأضاف الإرياني في مذكراته: اشتدت حينها حملة الصحافة، إذ تكلموا عن الحريم بما يشبه الخيال، وقالوا عنهن بأنهن البيض والسود على حد تعبير الجريدة، وأنهن من أظرف نساء الدنيا وأتقانهن لفن المغازلة، وأنهن بذلك يفقن فتيات باريس، وأنهن يغازلن الشبان الإيطاليين من النوافذ كما يغازلن المرافقين من اليمنيين، وغير ذلك مما لا صحة له. وأضاف: ونشرت صحيفة أوغي الإيطالية مقالا تحت عنوان بارز يقول: حكومة المتوحشين في روما.
وفي ذلك المقال نشروا صورة لعلي مانع وعليه خنجره وبندقيته، وقالوا أنهم بهذه الخناجر ينتزعون أرواح بني البشر، وأن الحكومة الإيطالية اضطرت أن تقنع 50 جنديا من البوليس لحماية أرواح أبناء روما منهم. يقول الإرياني: كانت حماقة الحراس والمرافقين اليمنيين هي السبب في نشر مثل هذه الأكاذيب. وقد اتصل نائب الإمام يحيى العمري بالحكومة الإيطالية محتجا، فقالت الحكومة أن الصحافة في إيطاليا حرة ولا تستطيع الحكومة كبح جماح كذبهم. حينها يقول الإرياني: قلت للعمري أن سوء تصرف إخواننا هو المسؤول عن هذا، ولو استمع الإمام لنصيحتنا ووافق على العرض السوفيتي باستضافته ومعالجته في القوقاز لحل هناك ضيفا كريما مكرما ولتجنب مثل هذه الحملات.